السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جايب لك هدية حلوة. لو توقعت ماتش الأهلي والزمالك بكرة، إيه هي الهدية؟ اسمع. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك إيه؟ عبادة عبادة في الهرج ك... كهجرة إليه. إيه؟ عبادة في الهرج كهجرة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله ده الحديث في مسلم. تمام، يعني عبادة النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك انك تعبد ربنا في وقت الناس تكون فيه غفلة فيه عن ربنا، فانت ثوابك بيعظم. اقسم بالله ثوابك بيزيد. اعرف، اعلم يقينا لو اغتنمت الساعتين دول او الساعتين ونص في ذكر الله انت الفايز. ايه؟ تعالى الماتش الساعة كام؟ الماتش 8. تمام، يعني الماتش ممكن يضيع عليك صلاة مغرب وصلاة عشاء. يعني صلاة عظيم، ما فيش أي اهتمام بمواقيت الصلاة. طب ما تبدأ الماتش الساعة 10 على الأقل، ماشي، ممكن أبيعها عليك لو سمعت عادي. مثلا لو مصلي قيام ليل، لو مصلي صلاة في الجماعة، لو قرأ مثلا جزئين 3 4 قرآن، لو أذكى صباح ومساء، لو صلى الضحى، لو سنن رواتب، لو استغفار وتسبيح وتحميد وتهليل وتكبير واستغفار وصلاة على النبي. هقول لك ممكن تسمع أغنية ترفيه. أما ما تكونش مصلي قيام ليل، مش مصلي الفجر، ممكن ما تكونش مصلي سنن رواتب ولا جاي الأذكار وهو هتسمع. أنت زودتنا بالك كده. تعالى، المهم صلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانت صلي المغرب، تمام، وانوي نية لله ما بين المغرب والعشاء. اجلس فيها اذكر الله عز وجل. ممكن تقرأ فيها جزء واثنين وثلاثة، ممكن تصلي فيها على النبي 2000 مرة، ممكن تسبح وتستغفر وتهلل وتكبر وتحمد. ممكن، أيوه ممكن. وصلي العشاء وحاول امكث قليلا بعد العشاء لذكر الله سبحانه وتعالى. تمام، وان شاء الله كده تبقى اغتنمت الساعتين اهو. ايه؟ النبي صلى الله عليه وسلم كان قاعد مع الصحابه رضوان الله عليهم اجمعين، قال لهم ان من ورائكم ايام الصبر للمتمسك فيهن منهم اجر 50 منكم. ايه؟ ركز وركزي بالله عليك. النبي صلى الله عليه وسلم قال ايه؟ إن من ورائكم أيام الصبر للمتمسك فيهن منهم أجر 50 منكم. يعني النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث بيقول هيجي زمن عن زمن فتن، زمن معاصي، المتمسك فيها في الأيام دي في طاعة الله كأجر 50 صحابي. كأجر 50 صحابي. يعني انت عبادتك دي لها ثواب لا يعد ولا يحصى عند الله عز وجل، والله يضاعف لمن يشاء كمان. يلا يا شباب، يلا بنات، فين؟ انا خد بالك، انا بحب الكورة والله، انا بحب الكورة، بس بالرغم من كده هحاول اجاهد نفسي وانا زملكاوي. بس بالرغم من كده ربنا ولا زمالك؟ لا، ربنا طبعا سبحانه وتعالى، ما فيش وجهة مقارنة. كذلك هم جايبين والعياذ بالله ما فيش اي اهتمام لربنا. فانت خلاص هعاند فيهم، واذكر الله واغتنم ذكر الله. اغتنم بالله عليك. يوم الجامعة هتموت على حسن زيادة، فاغتنم وهتاخد ملايين من الحسنات. يلا يا شباب، يلا بنات، وافتكر، وانا على ما اظن الشخص هيسمع الرسالة اللي انا هبعتها له. كنت بكلم واحد حبيبي في الله كبير في السن شوية، ممكن يبلغ من العمر 60 عاما. كل ما اكلمه ماتش الاهلي والزمالك اغتنم ذكر الله، يقول يا عم شيخ، يا عم ده ماتش، خلينا نذكر الله يا عم كذا. يا عم اغتنم، انا ما بهزرش. اغتنم قبل ان تقول نفس يا حسرتها، وفي آية تانية يا ويلتها، وفي آية تالتة يا ليتني. كلها لولوة، كلها حسرة. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك ما من ساعة تمر على ابن آدم
لم يذكر الله تعالى فيها إلا حصر عليها أو ندم عليها يوم القيامة. يلا يا شباب، يلا بنات، كورة يا بنات، ربنا ولا الكورة، الجنة ولا الكورة. يلا يا شباب، فوقوا يا شباب، فوقوا يا بنات، يلا الجنة غالية، يلا الجنة مستنيانا.